السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا هنتكلم عن دواء برونكوفان. البرونكوفان هو اورال سوليوشن. اول حاجة هو بيستخدم لعلاج الاحتقان والسعال والاعراض المصاحبة لهما. تاني حاجة هنتكلم عليها في البرونكوفان هي الكومبوزيشن بتاعه، المكونات بتاعته. كل 5 مللي منه بيبقى فيها جويفينيزين 50 مللي جرام، وبيبقى فيها 7.5 مللي جرام افيدرين هيدروكلورايد، ودايفن هيدروكلورايد 5 مللي جرام، و6 وربع ديكستراميثروفان هيدروبروميد. الان اكتيف انجريدينتس اللي فيه بيبقى موجود فيه صوديوم فوسفات، بيبقى بافرنج ايجنت، وسيتريك اسيد انهيدرايز علشان بيخلي الوسط اسيدك، وسكروز سويتنج ايجنت هو السوربيتول. والسوربيتول برضو بيعتبر هيوماكتنت، بيسحب الرطوبة، وصوديوم بنزويت كبريزرفاتيف، وصن سيت يلو بيديله يلو كولرنج ايجنت، وبيتش فلافر علشان فلافرنج ايجنت، بيبقى فلافرنج ايجنت، وبروبايلين جلايكول بيبقى ماكتنت وسولفنت، وايثايل الكول بيبقى كو سولفنت، وبيوريفايد ووتر علشان بتبقى هي الفيكل. وبالنسبة للفارماكولوجيكال بروبرتيز، أول حاجة الدايفينال هيدرامين، بيبقى بوتنت انتي هيستامين قوي، وانتي تيوزف موسع للشعب الهوائية، وذ انتي كولينرجيك. والدايفينال هيدرامين برضو بيبقى مفيد للنازل اتشنج، كنترولنج للنازل اتشنج لوجع الأنف، والسنيزنج والرينوريا. وتاني حاجة الجوافينيزين، بيستخدم to reduce the viscosity of tenacious septum. والدextromethorphan is a cough suppressant، بيقلل السعال. الإفيدرين بيستخدم في ثيرابيوتيك دوزز علشان هو بيساعد على تضييق البلاد فيزلز بتاعة النزل اند سينس ميوكس. بالنسبة للليبل بتاعة البرونكوفان، أول حاجة الأدلت and children aged 12 years and over، يعني من للأدلت واللي عندهم 12 سنة فيما فوق، بياخدوا 2 تي سبونفul، يعني 10 مللي تقريبا، 4 times daily. وبالنسبة للchildren more than 6 years، بياخدوا 1 تي سبونفul، يعني تقريبا 5 مللي 4 times daily. والإلدرلي بيبول اللي هم فوق ال 65 سنة، بياخدوا على حسب استشارة الطبيب. وليبل بتبقى وايت ليبل فور internal يوز. اخر حاجه بالنسبه للاديشنال ليبل، البرونكوفان المفروض يبقى فور اورال يوز اونلي، و to be used under medical supervision، لازم يؤخذ تحت اشراف طبي فقط. و don't exceed الستيت دوز، ما ينفعش البيشنت يتعدى الجرعه المحدده ليه. والدواء لازم يبقى kept out of reach of children. والستورج بتاع الدواء لازم درجه الحراره ما تعديش ال 30 درجه سيليزيه. وشكرا.